بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من قناة مزرعة جودة فرج لسلالات الماعز والأغنام. هنتكلم النهاردة عن كيفية تجهيز وإعداد إناث الماعز والأغنام لموسم عشار ناجح. فبداية أحب أن أوضح إن نجاح أي مزرعة بيعتمد على إنتاجها من المواليد، بمعنى كلما زاد إنتاج الأنثى الواحدة زاد إنتاج المزرعة وقلت تكلفة الإنتاج، وبالتالي ترتفع الأرباح. ولذا أصبح لزاما علينا نحن القائمين على إدارة المزرعة أن نعمل على زيادة عدد المواليد. لابد نعمل في تخطيطنا لإنتاج المزرعة إن احنا نزيد عدد المواليد، وده بيتحقق بالعمل على محورين اتنين أساسيين بنعمل على تحقيقهما معا بالتوازي. المحور الأول هو زيادة عدد التوائم. طيب والمحور الثاني زيادة عدد التوائم بيزيد العدد المواليد. طب والمحور الثاني برضو نزود عدد مرات الولادة، يعني مش تولد مرة واحدة في السنة بس، لا. طب والكلام ده هننفذه هناك بنتبع عديد من البروتوكولات التي يمكن اتباعها لزيادة عدد البيضات المخصبة، ومن ثم زيادة عدد المواليد. وسوف أذكر أهم تلك البروتوكولات في آخر الفيديو. وأي من تلك البروتوكولات بتعمل على تزامن الشبك وحدوث الشياع في وقت واحد، مما يساعدنا على تنظيم إنتاج المزرعة وجعل عملية الولادة متزامنة مع أفضل مواسم البيع، وغالبا ما تكون عند توفر الأعلاف الخضراء مثل البرسيم والضراوة. هذا من ناحية، ومن ناحية أخرى توفير الإنتاج اللازم للمواسم المختلفة، وخاصة مواسم الأضاحي. طبعا موسم الأعلاف الخضراء بتزود مبيعات وتنشط مبيعات المزرعة، وفي نفس الوقت بيبقى الإنتاج اللي بيطلع الولدة تلاقي علائق خضراء تعيش عليها، وبتكون بتزود الألبان الأمهات في نفس الوقت. في نفس الوقت الإنتاج بنعمل حسابه يوفي المواسم، لأن طبعا بتبقى الأسعار والسحب بيكون جيد بالنسبة لفصول الأضاحي موسم العيد الأضحى المبارك. وكما يمكننا تنظيم الشياع لإنتاج أكبر عدد من البطون خلال الفترة الإنتاجية لقطيع المزرعة ولتنفيذها، بنعمل على أن تكون الإناث من ماعز أو أغنام في حالة جيدة. فعليه لابد من القيام بإجراء برنامج صحي متكامل من مقاومة الآفات والحشرات في المزرعة، ورش المزرعة، وتقطيس الحيوانات في المحاليل المعدة لذلك. وهذا قد ذكرته في فيديو سابق، سوف أترك لكم رابطه في أسفل الفيديو في صندوق الوصف. ومن ناحية أخرى نقوم بتجريع الحيوانات بالجرعات المناسبة للقضاء على الطفيليات والديدان من كرش الحيوان، مثل حقن الأيفوماك وتجريع مضادات الديدان المختلفة مثل الألبندازول أو الليفافلوك وخلافه. ولا ننسى الاهتمام بجز الصوف للأغنام وقص الحوافر، وكذلك الدفع الغذائي للحيوانات
قبل التلقيح بأسبوعين. طبعا بنقوم بعمليات الصحية من قص حوافر وجز الأغنام ورش الأغنام ضد الحشرات اللي هي البراغيث بالذات، ونجرحهم المضادات الحيوية. ده كله رعاية صحية. بالإضافة إن احنا بنعمل عملية دفع غذائي للحيوانات قبل التلقيح بأسبوعين، وذلك بتعليفهم بعلائق متوازنة كاملة العناصر الغذائية، كما يجب إضافة فيتامين هيسلينيوم وبي كومبلكس لتنشيط الذكور، كما يجب عزل الإناث عن الذكور وإعطائها الفيتامينات والأحماض الأمينية، وإضافة ثنائي فوسفات الصوديوم إلى العلائق المقدمة لها لزيادة الخصوبة، مع مراعاة استبعاد الإناث كبار السن. وعموما يجب البدء في تجهيز الإناث بعد الولادة بشهر، فنبدأ بفطام الذكور والإناث الفرداني أيضا بعد عمر شهرين. أما الإناث شق توم تفطم بعد 3 شهور. وبعد ما جهزنا الإناث والذكور لموسم التزاوج، بنطلق الذكور مع الإناث بمعدل ذكر لكل 25 أنثى، ويترك الذكر لمدة شهرين مع القطيع، ويمكننا جس القطيع بالسونار بعد التلقيح بشهر وفصل الحوامل. أما الإناث الفاضية اللي هي المتبقية بتظل مع الذكر إلى أن يتم تلقيحهم وجسهم. وعموما أحب أن أوضح أن فترة حمل العنزة أو النعجة 5 شهور، وبترضع حوالي 3 شهور، فعليه تعطينا بطن كل 8 شهور أو 3 بطون كل 2 سنين. وأفضل أوقات التلقيح تكون في فصول السنة ذات المناخ المعتدل، وغالبا ما تكون في الربيع أو الخريف، أي في شهر مايو وسبتمبر. وأما عن برنامج توحيد الشياع، بنحقن 1 سنتي عضل، وبعد 12 ساعة نحقن ريسبيتال 1 سنتي عضل، وتلقح الإناث بعد 36 إلى 48 ساعة. وفي هذه الحالة نخصص ذكر لكل 10 إناث لإتمام عملية التلقيح.